مرحبا. إدخال وطباعة التعابير الحسابية والعلمية والمعادلات الرياضية على الكمبيوتر أمر مرهق صعب وبيتطلب وقت. كويجو برنامج من كروم بيحول أفكاركم وبمنتهى السهولة، سواء قلتوها شفهيا، كتبتوها افتراضيا أو طبعتوها، لمعادلات واضحة ودقيقة على الشاشة. وبنظرة سريعة على ال toolbar بنتعرف على بعض ال features. ميزة ال handwriting recognition بتحول خط اليد الافتراضي يلي بتكتبوه لخط مطبوع. بال math prediction بيقدر يتوقع مش بس بالرياضيات وإنما بأي مادة علمية تانية يلي بلشتوا تكتبوه ويساعدكن. وإذا بتحبوا تملوا المعادلات لإكويجيو فهو بيقدر يحول الشفهي لخطي وبدقة. Insert Math Space بتوفر مكان عمل ذكي افتراضي جماعي لتعاون الطلاب مع بعضهم والأستاذ لحل المسائل الرياضية. حول أي screenshot مع screenshot reader ل equation تتصير قابلة للتعديل، التغيير، الإضافات وأكيد الحل.